السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو جديد اليوم نبي نغيره الهارد ديسك بتاع اللابتوب، نغيره من HDD ل SSD. تمام. لا طبعا اللابتوب نوعه HP. تمام. برو بوك. هذا اللابتوب بتاعنا. طبعا الهارد ديسك اللي راكب HDD ونبي نغيره SSD. ونبدو بالخطوات. طبعا اول شيء تفك البطارية، تجي تضغط على الزرين اللي هنا هيك. تمام. طبعا هذه البطارية اللي عندنا. تمام. اللي هي نوعها BR06. اوكي. هتفك البطارية. واللابتوب هذا فيه ميزة جميلة جدا. تمام. انك لو جيت ضغطت على الزرين اللي هنا هيك ضغطة مطولة هيفتح معك الكفر. تمام. شفت هيفتح معك الكفر بكل بساطة. طبعا نوع اللابتوب HP برو بوك 40 45 30 اس. هنلقى الموديل وين مكتوب؟ هنلقى مكتوب هنا. لو جينا ركزنا HP برو بوك 45 30 اس. هذا نوع اللابتوب. طبعا الهارد ديسك الاس اس دي هتلقاه ديما وين؟ راكب هنا في الجنب. طبعا من المصنع جاي مسكر. تمام. هتلقى فيه هنا اثنين. طبعا هتحتاج الكشافية الصغيرة هذه. هتفتح المسامير اللي هنا. بسم الله. مرات الراس موش هو تبي راس اصغر. طبعا هنا العدة هذه تكون ضرورية معك، فتاخذ الراس اللي هو اقل سمك باش ما تخربش المسامير اللي تبي تفكها. تمام. هناخذ الراس الاصغر ونبدأ نفك الاربع دادوات اللي عندنا. هذا الاول. الثاني. طبعا يفضل ان يكون كشافيتها ومغنطة باش ما يريحنش لانها صغار. لو انت لاحظت دادو صغير جدا. تمام. هذين الاربع دادوات وتسحب بكل بساطة هيك هيطلع معك الهارد ديسك. طبعا هنا جاي مازال جاي من الشركة مغلف جديد. اوكي. تقدر انت شنو تفك الغلاف هذا. خلاص. هذا الهارد ديسك اللي هو ال HDD. تمام. هتلقى برضو عندك هنا دادوات نبدو نفكوهن بالتدريج. هذا الأول. حافظ عليه لأننا نحتاجوه. هنحتاجوهم بعدين. وطبعا في ناس تركب فيهن دادوين فقط، ولكن نحن هنركبوا الأربع دادوات أفضل. أنا طبعا يختلف عن أنواع الهارد ديسكات. الهارد ديسك ال HDD طبعا لأن في الماجنتيك يتحرك الراس بتاعه فيخافوا عليه ديما يثبتوا فيه بعدد دادوات أكبر. طلع معي الهارد ديسك. تمام. حبيت تخلي الكفر هذا الأسود عادي نقدر نحتفظ به، مش موضوع. نجيب الهارد ديسك هذا طبعا الاس اس دي. طبعا ليش نحن غيرنا الهارد ديسك؟ طبعا نأكدوا انه هو هيركب هيك. تمام. فهنركبه بالطريقة هذه باش ما نفكش ونركب مرتين. تمام. هو هيركب بالطريقة هذه نأكد عليها بس. تمام. نفس تمام 100%. نركب بعد شنو الادوات الاربعة اللي انا فكيتهن. هذا الهارد ديسك الاس اس دي سرعته 600 ميجا بت بير سكند، والاتش دي دي توصل سرعته 200، وبعد ما يقدم شوية يجد سرعته 150. هذا الدادو الثاني. طبعا دائما لما جيت تركب حاول انك ترخي الدادوات شوية باش يركبن هنا الأربعة، بعدين شنو تقنطهن.
هتلاحظ ان شنو، ان الفتحة شوية تبي. ايوه هذا الديدو رقم 3. وهذا وحتى بددوين تقدر انت تكمل، ولكن شنو هدير بين ددوات المسامير هذينا افضل انك تركبهن، وبعدين قنط امورك. بسم الله. توا نجو نركبوه عاد هنا في اللابتوب. تمام. طبعا بزاوية، تجيب زاوية هيك يلا ما يركبش دغري، يركب بزاوية. تمام. وهنا تكمل ترد تركب الددوات هذينا. ومغنط الكشافيت الممغنطة تسهل علي الشغل بتاعي، مش منتعبش مرتين. وهذا التاني. حتى ددوين تقدر تركب الهارد ديسك، ولكن حتى افضل انك تركب الاربعة. طبعا هيفرق واجد في السرعة ما بين ال HDD وال SSD. وهذا الفيديو ان شاء الله تستفيدوا منه. لو انت عندك نفس الموديل، لو عندك موديل اخر اكتب لنا نوعه، ان شاء الله نحصلوا نفس الموديل ونركبوه. ترد تحط الكفر زي ما كان. تمام. هو يركب بزاوية، تضغط ضغطة واحدة تركب بطاريتك، وهيك نكونوا كملنا تركيب ال SSD لل HP ProBook 4530S. وشكرا.